أكبر بدي أصير دفاع مدني وساعد الدفاع المدني بعملية الإنقاذ. عم بيعلمونا دورات كيف نربط الحبل وكيف نعمل إسعافات أولية، وعم نحضر أفلام وثائقية كرمال نشوف كيف هن عم بيعملوا عملية الإنقاذ. شخصية الدفاع المدني أولاً هو لازم يكون عنده قلب ويتحدى نفسه وعنده روح إنه هو يساعد الناس والمحتاجين. الموسيقى هي والغنى كل شيء عندي، فعطول بضلني اتمرن وهيك كرمال نمي موهبتي. اكتشف هالشي فيي هي معلمة الموسيقى بالمدرسة، كان عمري 6 سنين. حتى لو انا صغير بس بدي افرض موهبتي واكون بالتحدي. الفنان لازم يكون اول شيء بحب بلده، لازم يكون بيشعر وبحس وبيغني من قلبه، ولازم يكون كمان الفنان متواضع ومش متكبر، لأن التكبر بخليه يفشل ويسقط. حبيب على الدنيا إذا غبت وحشة فيا قمرا قل لي متى أنت طالع. حبيبي حبيبي يا حبيبي لقد فنيت روحي عليك صبابة، فما أنت يا روح العزيزة صانع. وغيرك إن وافى وما أنا ناظر إليه، وغيرك إن وافى فما أنا ناظر إليه، وغيرك إن وافى فما أنا ناظر إليه، وغيرك.